مرحبا بكم في درايف ويتساد. اليوم فيديو جديد اخر اوجي ار اس كيو 3 سبورت باك. الوغ بزاف كانوا كيقولوا لي جيب ار اس 3، ما لقيتش ار اس 3، ولكن هذه هي اخر وحده. اون بليس ار اس 3 بدات تتقدم. هذا ار اس كيو 3 مانيفيك تبارك الله كوبي. خصكم تعرفوا ان اوجي خرجت اول اس يو في ار اس هو لو ار اس كيو 3 في 2019. خرجت لا نوفيل جينيراسيون، يزادوا هاد لا لين كوبي كتسمى سبورت باك عند اوجي. تبارك الله لي مانيفيك. شو لا لين، شو لو توا بلونجون ديناميك، لي لين ديالها واعرين بزاف. طوموبيله تري اغريسيف سورتو بهاد لا كونفيغوراسيون كلها كحله. الوغ هادي كتخرج بزاف في المغرب، سوا غريناردو سوا نوار. هاد الكحل ما نكذبش عليكم كيعجبني بزاف. الوغ غنوريكم لي ديتاي اكستيريور وانتيريور ديال الطوموبيل، ومن بعد ندوزو نضربوا دويره صغيره. خصكم تعرفوا ان الطوموبيله يلاه خرجها مولاها. الوغ غنبداو بالقدام. لا فاس افون اغريسيف كلها كحله فول بلاك. لا كالندر نوار بريون. لو لوغو ار اس كيو 3، لو لوغو اوجي كحل. هادشي كامل اون اوبسيون. لا كاميرا 360، لي زونتري دير. هذا بتي رابيل الاوجي كواترو. لو بارشوك ار اس اغريسيف تا هو. شوفوا لي لين لي ديتاي هنايا. هاد لا لام بالكحل كلشي. هادشي سي ان باك نوي كيجي كحل. اي لي زونتري دير باش كيبردوا. لو موتور اي لي فران. هاد لي زونتري دير حقيقيين ديال بصح، ماشي فيك. اي لي فو ليد ديناميك سينيال. الوغ هادو هما لي فو دو جور كيبانوا زوينين بزاف. في هاد البولات ما كيعميوش الناس اللي جايين القدام. اللي في الجنب هنا فين كتبان هاد لا لين مانيفيك. واو تبارك الله. شو هاد لو كوبي واعر. هاد لي جونط 21 بوس اون اوبسيون. لي زيتريي حمرين. بادجي ار اس تا هما اون اوبسيون. لو فريناج هنا لي ديسك فونتيلي باش الطوموبيله تفراني مزيان، حيتاش راه سي ان غاباري. لي زيلارجيسور بالكحل تا هما. اي فيها لي ريترو اون كاربون تبارك الله جاو زوينين. لي فيد تانتي، لي كونتور دو فيد بالكحل. هذا لو باك نوي. لو تو فرون كاملين اون اوبسيون. يشوف هاد البلاصه هنا فين السبورت باك كيبان زوين. لو توا كيكون غادي ونازل. لا لين ديالها واعره. شوفوا شحال لارج. لي لين ديناميك. هادشي مرسومه بارفيتمون. غير كتوصل اللور هنا فين الطوموبيله كتبدا تشبه لوروس. هادي كيسميوها بيبي اوروس. عندها حتى لي فو كيشبهوا شويه ديال لوروس. فيها لي ديتاي اون ايغريك. هاد لي فو اون ليد تا هما سينيال ديناميك. ليلغون زايده فيه اون بتيت لام هنايا ديسكريت. كلشي كحل تبارك الله. لو لوغو اوجي اون نوار. لو لوغو ار اس كيو 3 تا هو بالكحل. التحت ديفيزور دوبل سورتي ديشابمون. الوغ باش معروفه لي اوجي ار اس بلي سورتي اوفال. الوغ هاد لي سورتي كحلين دونك فيها ليشابمون ار اس كيدير صداع بزاف اللي كتحكم به من ليكران اللي داخل. مي هذا جوست باش يكاركتيريزيو لي موديل ار اس. لي زيشابمون ها هما باينين لداخل. دوك كاينين 4 لي زيشابمون، جوج على اليسار جوج على اليمين. ديفيزور سبور تبارك الله الدراري مانيفيك. لا لين ديالها ما عرفتش كيفاش تخيب هاد الطوموبيل. امبوسيبل تخيب. لي جونط زوينين. الوغ دابا نوريكم علاش هاد لا اوجي ار اس كيو 3 واعره بزاف. تحت هاد الكابو كنلقاو هاد لو 5 سيلندر ليجوندير ديال اوجي. الوغ اوجي معروفه بلي 5 سيلندر في لا اوجي كواترو. واحد لا اوجي اللي ربحات بزاف ديال لي غالي كان فيها 5 سيلندر تي اف سي. بادجي ار اس هنا 5 ديال لي سيلندر اون روج كيبان لاسبي تري سبورتيف. الوغ هاد لو موتور فيه 400 شيفو 480 نيوتن متر دو كوبل. كنلقاوه في لي اوجي ار اس 3 في لي تي تي ار اس. هاد لو موتور ربح بزاف د المرات احسن موتور ديال العالم في لا كاتيجوري 2 لتر و 2 لتر 5. دونك موتور ليجوندير و تري بويسون تبارك الله. دابا غندوزو لانتيريور الداخل ديال هاد لا اوجي ار اس كيو 3 تبارك الله. شوفوا شحال واعر. الوغ ليكستيريور اول بلاك بلي ديتاي حمرين. حتى لداخل كامل كحل بلي ديتاي حمرين. الوغ الباب ديزاين ديالو تري مودرن. شوفوا هاد لو بوين، هاد لا بواني كي دايره زوينه اون الومنيوم. هنايا الومنيوم. ليكليراج دامبيونس لي بلاستيك موسي دو كاليتي. الكانتارا احمر. اي لا سونو بونغن لوفسن. هنايا لي سوي دو بورت ار اس كيو 3. شوفوا هاد لي سياج باكي سبور اون اوبسيون. فيه لو لوغو ار اس
شوفوا لو ديتاي هنايا ماتلاسي لي سوربيكور حمرين. هنا كاينين الالكانتارا تا هو. شوفوا لي سانتور فيهم لي ديتاي روج تبارك الله زوينين بزاف. ليكستنسيون د لاسيز كلشي الكتريك. لو فولون اون الكانتارا غير كطلع. شوفوا الانتيريور ديال هاد لا اودي ار اس كيو 3 فول اوبسيون. غيبان لكم هنا ليكليراج دامبيونس. هاد الالكانتارا تبارك الله زوين. الوغ لو فولون كيف قلت لكم اون الكانتارا بادجي ار اس ملتي فونكسيون. فيه هاد لو مود ار اس. الوغ هاد لو مود غير كتبرك هنا كيدوز ديريكتومون مود ار اس. بلاتي نشعلو نديرو ستارت باش يبان هنايا لو كوكبيت فيرتوال. الوغ هاد ليكرون كتقدر تستعمل فيه اللي بغيتي كتبدلو كدير لافيشاج غير كتبرك على لو مود ار اس. كيجي هاد لو مود ار اس سبيسيال في لي فيرسيون سبورتيف ديال اودي. لي باليتو فولون شوفوا لي سوربيكور حمرين. كوكبيت فيرتوال مانيفيك. شوفوا لي ديتاي لا فينيسيون en alcantara. Le carbone, le logo quattro حيت هاد لا اودي quattro 4 roues motrices. et هنا le système info divertissement ديال اودي تاكتيل. كتلقى جي بي اس كتلقى لابل كار بلاي لي بارامتر ديال الطوموبيل ديال ليكليراج دامبيونس et كلشي تاكتيل. ميم لي مود دو كوندويت كاينين هنا. لا كليم بيزون بيان سور. لا كليم كل واحد لا كليم ديالو. لي سيج شوفون. لو بوطون ستارت بلي كونتور حمرين باش عاوتاني يوري داك لو كوتي سبورتيف. هنا كاينين لي راكورسي. الوغ هذا لو درايف سيليكت ديال لي مود دو كوندويت. لو اس بي لو ستارت اند ستوب اي هادو لي رادار ديال لو ستاسيونمون. هنا كاين لو شارجور اندكسيون اللي كتحط التليفون ديالك كيبدا يتشارجا. الوغ خاصو يتشارجا فوالا. دونك هو كيتشارجا. اي هاد لو لوفيي دو فيتيس الوغ حاجه وحده طوموبيله بارفيت تبارك الله. هاد لا ار اس كيو 3 زوينه. غير هاد لو لوفيي دو فيتيس دوماج دارو بحال هكا بحال لي كيو 3 العاديين. غير هنا كنلقاو الالكانتارا لي سوربيكور حمرين. لو فران مان هنا لوتو هولد لي سوربيكور تا هنايا. كاين ان تو اوفرون اون اوبسيون تا هو اي لي بلاس اريير. الوغ غير كتبرك على لو فران اي لو بوطون ستارت. دابا غنجربوا هاد الار اس كيو 3 سبورت باك تبارك الله مانيفيك. بعدا بصحه البروبريتير طوموبيله بارفيت. لا كونفيغوراسيون الا كنت اختار وحده ناخذ لا ميم. الوغ لو موتور 5 سيلندر ليجوندير ديال اودي فيه 2 لتر 5 400 شيفو 480 نيوتن متر دو كوبل. طوموبيله كدير 0 à 100 4 سكوند 5 راه 4 سكوند 5 راه والو. اس يو في ثقيل فيه 1800 كيلو 4 roues motrices. فيه ان شاسي سبور ار اس ماشي بحال لي كيو 3 العاديين. فيه بزاف ديال لي مود دو كوندويت. دابا حنا اون مود كونفور نورمال. الطوموبيله هي كتجري بوحدها كلشي ترونكيل. لو فولون خفيف. لي سسبونسيون خفاف بزاف. واخا فيه لو شاسي سبور ار اس. دودان من قبيله ما كتحس بوالو واخا لي جونط 21. لا بواط اوتوماتيك دوبل امبرياج 7 رابور تري تري انتيليجونت. كتعرف اين رابور 712 ما كتحسش بلو لاغ ولا ايزيتاسيون كيدوز ترونكيل. لو فريناج بارفي. شوفوا الطريق دابا راه مكرفسه ما كتحس بوالو. لو فولون خفيف سورتو هاد لو فولون الكانتارا. اي لا ديريكسيون بريسيز. واخا اون مود كونفور كاينه شويه لاكسيليراسيون ولكن ما كتسمعش لو 5 سيلندر. كتسمعو حتى كدير لو مود ديناميك ملي كتبرك على لو درايف سيليكت. كونفور ديال تو لي جور. اوتو هي على حسب لاكسيليراسيون ديالك. اي ديناميك هو لو مود سبور ديال اودي. غنديرو ديناميك نبركو على ار اس. هنايا دابا حنا
en full. نديرو لي باليت. لو فولون كيتقال تجي الطوموبيله لاصقه. لو فريناج هو هذاك. هذا هو لافونتاج ديال لي 4 موتريس. لو سيستيم كواترو كتقدر تكسيري في لو فيراج. لو فريناج مزيانه. معرفتش تسمعوا الصويت ديال لو 5 سيلاندر واحد. دابا حنا في لو مود ار اس. انت كتقدر تقاد لو مود ار اس ديالك. كاين دو مود، غير كتبرك على هاد لو مود ار اس كتولي فول سبور دودان مود ديناميك. نتوما اسمعوا الصويت. هاد الار اس كيو 3 كتوصل 280 كم/h عامره بلي زوبسيون تبارك الله. فول اوبسيون فيها لي زيد دو كوندويت كاملين. لونغل مور طوموبيله فيها ريغولاتور ادابتاتيف كتفراني وتتكسيري بوحده الا خرجتي على الخط ديالك. لو فولون كيبدا يفيبري. لو فريناج بارفي. حنا باقيين اون مود سبور. معلوم لا كونسوماسيون ما خاصكش تطلع على لا كونسوماسيون ملي كتكون اون مود سبور. راه ما كتحبش. لو كوبل 480 نيوتن متر كاينين. انت شوف لو فيراج اكسيليراسيون ماكس. هادشي كامل الدراري في ان اس يو في. طوموبيله طالعه ديناميك بزاف. الثمن ديالو الوغ ما عرفتش واش تكونوا بخير باش تسمعوا الثمن. كيوصل 1 مليون درهم. تبارك الله. راه دابا الطوموبيلات كاملين غلاو لا فيغيتي. مي راه توت اوبسيون عامر بلي زوبسيون دي لا كوندويت عامر بلا بيرفورمانس. هاد لو 5 سيلندر راه هيستوريك عند اودي. قول لي كي جاتكم الطوموبيل، واش عجباتكم ولا ما عجباتكمش. ما تنساوش ديروا لايك كومونتير. نقول لكم ا تري بيانتو ان شاء الله.